السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف راكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير. و commande ديال شي ان كيف العاده، commande فيها حويجات سنيدلات صيفيين. دابا راه بدا الربيع، دابا بدينا حويجات اللي شوية demi-saison، شوية باردين. المهم نبداو على بركة الله باول حاجه. هاد الحاجة الاولى اول مرة غنكومونديها من شي ان، ما سبقليش دومونديتها، اول مره. نتمنى على انها تكون qualité مزيانه، نجربوها وان شاء الله نجاوبكم في فيديوهات قادمة ان شاء الله. اول حاجه، يلا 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 نشوفوا هذا. ها هو، شوفوا لي ال packaging. tablette ها هي، شفتوها؟ هذه طابليت من شي ان، ها هي. كتجي مع l'incassable، ها هي هذه زاجه ديال l'incassable. كتجي معاها هذا الكتالوج الصغير حتى هوايا، وها هي الطابليت، ها هي. هذه راه ماشي طابليت اللي نقول لكم على انها كتهز الالعاب مجهدين ولا غتكون شي حاجه. المهم شي حاجة ثمن، راه حتى الثمن ديالها راه ما فايتش 1100 درهم، ولكن quand même اللي بغى يتفرج هكا فيديوهات، انستغرام، غتقراي فيها شي حاجة خفيفه، هذا القراية هذا راه مزيانه. ولكن دوك الالعاب les games اللي كيكونوا مجهدين بزاف راها ما تهزهمش. ها هي، شوفوا من هنايا الكاميرا ديالها، كتجي مع هاد البوشيطه هادي، ها هي اللي كتدرقها من هنايا، وها هي الطابليت، ها هي شفتوها؟ هادي راها كتحيد، شفتوا؟ المهم ها هي هادي كتكون هكا ديال ال clavier، ها هو. يعني هادي ما غنقولوش عليها غير طابليت، غنقولوا عليها حتى انها mini PC. ها هي clavier ديالها راها رقيقه، شفتوها؟ هذه هي ال clavier اللي كتجي معاها، ها هي. وكيجي ها هي la souris صغيره، ها هي كتجي معاها la souris. كيجي معاها هاد ال chargeur ديال la souris، ها هو راه type C، وكيجي معاها قلم ديالها، ما تدرسني شي حاجة. ها هي هادي اول مرة غنجيب commande بحال هكا، هادشي ديال PC ولا portable ولا شي حاجة. الصراحة ما عمرني ما سبق لي كومونديتهم من شي ان، هادي اول مرة. نتمنى على انها ما تكونش اخر مرة ان شاء الله. نكملوا ال commande ديالنا. هادي الصنيديله، ها هي ها هي في ال doré، شفتوها؟ كتجي مع هاد السميطه، ها هي هكذا، ها هي شفتوها السميطه هكا، ها هي من اللور. هادي راه صيفية، شبيكه من هنايا، كاينه في هاد اللون في ال doré، وكاينه حتى في الكحل، ها هي في الكحل. ها هي في الكحل مع هاد السميطه من هنايا، ها هي شبيكه، وها هي. هادو سنيدلات زوينين دابا فاش كيبدا يسخن الحال، زوينين هادو. كاينين هادو باندات ديال الرجلين، باندات ديال الرجلين هادو راهم بحال بحال، وها هي راه كاينه حتى هادي. هادو باندات ديال الركبة، الله يشافي كل واحد مريض. ها هي نخليكم هادي تشوفوها، زوينين هادو ديالهم زوينة، هاهما شفتو كيتجبدوا زوينين هادو حتى هما. ال qualité ديالكم، ال qualité ديالهم كما قلت لكم راها زوينة. ها هي كاينه هادي legging short، short legging، ها هو كيتيري. كيجي هكا، يعني راه ما غيبانش من هنايا، ما كيبانش تحت الحوايج نهائيا، وكيتيري راه كيجمع الكرش مزيان. هاد الشورت راهم زوينين، ال qualité ديالهم حتى هما زوينة وكياخذوهم الناس بزاف. هادو صراحة زوينين. هادي تيشيرت، ها هي كتجي مكتوبة من الظهر، ها هي. وال qualité ديال الثوب راه ما نقولش لكم، قطن رطبه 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 رطبه. هاهي السروال، شوفوا ال qualité ديال الثوب ديالو. هذا راه بحال le lin، ولكن ماشي داك le lin اللي كيكون حرش، هذا رطب زوين. ها هو فيه الجياب، فيه باندا هنايا، وكيجي مطلوق حتى لتحت واسع، وراه ما كيبينش. الثوب ديالو زوين كما قلت لكم. السروال والفوقاني ديالو ها هي كتجي هكا، حتى هذه راه le lin، والثوب ديالها راه رطب، ماشي داك le lin اللي كتعرفوا. ها هي كتجي هكذا الكمام ديالها، ها هما، وكيجي معاها السروال ديالها، ها هو طويل حتى هو، فيه الباندا وفيه الجياب هنايا، وكيجي واسع هابط حتى لتحت. شو ها هو السروال. شنو كاين هنا؟ هذا bandeau ديال الشعر، ها هو الشكل ديالو، بوليرو كيجي طويل. شوفوا الثوب ديالو حريري مسلم، هانتوما شفتوا كيفاش كيجي الشكل ديالو. هما الكمام كيجيو demi-manches، كيجيو طوالين، كتجي هكذا راها زوينة صيفية، كتجي هكا مع حويجات، مع كسيوات، مع débardeur، مع اي حاجة. المهم الشكل ديالها وكتجي طويلة الشكل ديالها، وفيها من هنايا فيها فتيحه هكا غير صغيرة هنايا شوية من التحت. مزيان، ها هي حتى هادي راها la gaine، راها مزيره بزاف. الشورت ديالها كيجي هكذا، شوف كي كتيري من هنايا راها داير، ولكن من هنا جهة الكرش راها مزيره بزاف، يعني غتجمع لك الكرش كيف ما كانت، ما غاديش تبقى تبان. ها هي ما غاديش تبقى تبان الكرش نهائيا. وهادو اللي بقاو هنايا، هادو سنيدلات، هي شوفوا الصنداله وخفيفة، هادو راهم غير ديال الميكا ماشي هي ديال الدار. ها هي الصنداله عرفتي خفيفة زوينة هادي. وكاينه حتى هادي بالصبع، شفتوا هادي حتى هي ديال الميكا مشايات ديال الدار خفافين صافي. وهادو عندي هنايا منتوجات ديال شي غلام، هادو غنحاول على انني غنوريهم لكم فيديو مفصل ان شاء الله، كل حاجة بوحديتها. كما قلت لكم هادو بقاو هنايا des produits ديال شي غلام، ها هما هادو كاملين شي غلام. المهم هادو راهم des produits ديال شي غلام، غنحاول انني ندير لكم ليهم فيديو مفصل بوحدهم ان شاء الله. وهنايا نكون وصلنا للنهاية ديال الفيديو ديال اليوم. نتمنى يا ربي انه يكون نال الاعجاب ديالكم. كما كنقول لكم دائما ما تنساونيش من التعاليق الزوينين ديالكم، اي استفسار اي حاجة بغيتو تعرفوا على شي ان مرحبا والف مرحبا. غنخلي لكم النمرة في صندوق الوصف. مرحبا والف مرحبا لاي تساؤل، وتبقاو في راحة الله، وبارطاجيو الفيديو على قد ما امكن. اي واحد بغى شي حاجة ديال شي ان انا راه الاشارة. شكرا لكم كاملين والى اللقاء، تبقاو في راحة الله، مع السلامة.